ضيفنا اليوم من صيدلية باب الزوار العاصمة والعالمية المرنكة بال 4K. حكمتك الكاميرا بال 4K يا خويا، شبي نقول له؟ وعندهم مشكلة مع ال couleur الازرق هذا، والله لا عندهم مشكلة خاوتي، عندهم مشكلة مع اللون الازرق. المهم نحتاجوه في العالمية خاوتي، هذا نحتاجوه في العالمية. هذا راه يسرق الصيدليات، الصيدلية اللي يدخلها وما على بالوش باللي كاين كاميرات في الصيدلية. شوفوا خاوتي هنا، شوفوا خاوتي هنا، ها سرق سلعة تاع 1.5 مليون هكذا. شوفوا خاوتي، شوفوا خاوتي، حكموا عليه انتوما. هذا دروك بنادم يعيش في المجتمع معنا. ها غير يقولوا لنا نحتاجو في العالمية بقوة. هذا شوف شوف الكاميرا راه هنا، الكاميرا شوف مليح ودي، كاينه كاميرا في اي pharmacie، كاينه كاميرا. ما على باليش وين راه يشوف هذا. شوف غير منا، شوف شوف مليح منا، جهتنا كاينه كاميرا. يا لا اله الا الله محمد رسول الله. الله يهديهم ان شاء الله، الله يهديهم. ها هي بال 4K واضحة. هيا عاونوه للعالمية خاوتي، تهلاو فيه، بعثوه direct، بعثوه direct. هذا خونا زيد واحدة، هاي والله زيد، زيد واحدة، صاي بزاف عليكم، زيد واحدة برك. كي شغل ما كان حتى واحد راه مصفي. الله يهديك اودي، الله يهديك ان شاء الله. ها.